يا راشد العليا لها 10 بنود، سجل وانا بمليك واحفظ عددها، من شان ما يلحق عيب ومنقود، احفظ وصاتي والوصاه اعتمدها. اوصيك قبل الجسم يدبيبه الدود، في حفرة لا بد نسكن لحدها، دنيا العنا فيها مشاريب وعدود، وكم واحد له حاجة ما وجدها. عليك بالتقوى ترى العمر محدود، واردع هوى النفس الدنية وقدها، واحفظ صلاتك تكسب الرزق والفوت، تكسب مكاسيب الحياة وسعدها. وصوم رمضان وزك يا الشامخ الطول، ترى البيوت النايفة من عمدها، وجالس هل التوحيد والعز والجود، واترك مقاريد العباد وقردها، اللي على التفريق ياتونك حشود، فصيل تندب الجار في جسدها. واحسن جوار الجار لو كان مقرود، لو جار نفسك لا تبين نكدها، والضيف عطها الطيب والطيب مردود، اكشف جناب الطيبين وسندها. عقب الشحم والبن قدم لها العود، حيثك من اللي ملفاها حمدها، وبنت الردي لو هي زلال وقرهود، حذراك تقربها وتمسك بيدها، خذ بنت قرمن عند الاجواد محمود، لا جنهار الهوش بين ولدها. وزلة رفيقك لا لفت دون مقصود، لا تمسك الزلة وهو ما قصدها، 3 مررها ولا شك بشهود، والرابعة شوف الحطب لا وردها. هذه 10 وإن كان تبغيني أزود، سجل على 10 الوصايا وزدها، الظلم شين وتالي الظلم مردود، والغيظ شيطان القلوب وكبدها. والصمت زينة والحكي سيف محدود، والحقد غيمة والتباغض بردها، فكر وميز واعرف البيض والسود، واحذر قلوب الحاسدين وحسدها. يا ابوك بين الناس طارد ومطرود، ما تجهل بعض الحرار وهددها، وانضامتك دنياك واصبحت مضغوط، اطلب من المولى يحلل عقدها، الواحد اللي كل بينا له سجود، اللي جميع اعمال خلقه رصدها. هذه نصيحة وانت معطيني وعود، واهل الوفا والعرف توفي وعدها، قدمتها بالمسك والطيب والعود، زرعتها لك زرع وانت تحصدها، حميتها من دون ملح وبارود، خوفا عليها المنتقد ينتقدها. وختامها العليا لها 10 بنود، يلي تم العليا تمعن وعدها.